قلت لكم هاد ال lampe هادي كما كتشوفوا. ومنين جاتك هاد lampe؟ شنو القصة ديالها؟ هادي كنت خديتها من الجوطيه. غادي كتسارى بانت لك؟ كتسارى، راك عارف. وعلاش بالضبط خديتي هذه؟ خديتها حيت الاناره كما كتعرف في الدار كيكون شوية كتضر في العينين، هذه بانت ليا تاميزي. في الشكل. في الشكل ديالها، في الشكل، وحتى الضوء ما كيعطيش مجهد، ما يضركش في العين وداك الشيء. خديتها وعجباتني وجات مزيانه. وعرفتيها اش من وقيتها، شكون صنعها، منين جات، ولا خديتها على الله؟ ولا غير هادشي ما كنت عارف فيه والو، ولكن الخبيرة فادتني فيه. اش كتضحك؟ راه بين صدمات والخبيره واحد الضحكة واصله من لهنا حتى ما كنتش كنتوقع غتكون. شنو قالت الخبيرة؟ قالت لي تقريبا تصنعات في 1965، وتقريبا في يلاه بدا البلاستيك وداك الشيء في ديك الوقيته فاش 66 67، très vintage، c'est vrai. تيقول ال mushroom lampe. C'est en forme de champignon. C'est le champignon français. Voilà, lampe champignon. سميتو بالعربية؟ الفطر. الفطر. Voilà. هذه تصوبوا بزاف وباقا تتصوب بحالها، غير هي تتصوب جديده، تتسمى une reproduction، وتتصوب وتتباع في المحلات ديال الجديد دابا، ولكن ماشي نفس الشركة اللي صوباتهم، هاد الشركة ايطالية. و lampe زوينة تتباع دابا لان الشباب تيبغيوها، وهاد c'est à voir. المدة هاد خدامه. نشوف معاك. خدامه. هذه نديو نجربوها sur ونشوفوا واش حقيقية ولا لا. بعدا avant tout حقيقية. نشوفوها واش بلاتي. كتشعل. بلاتي. بالك واش بلاتي راه شامبينيون. اديب. نقلبو ياك. حقيقية تتكون مسنيه من التحت. عرفتي شنو؟ نوليف carrément هذا sûrement يكون بلاتي، لا لا. تيديتاش. قطع قطع. Voilà، ما قطعش، c'est bon. Alors ارتيميد ميلانو مصوبه في ايطاليا بهذيك الشركة اللي كانت كتصوبهم. خلينا نشعلوها كاع، نرجعوا لها الفوقاني ديالها pour voir si si elle marche toute. شعل، بسم الله، عزم. Et ce fut la lumière. Like magic. وبصح تدير الضو زوين. لا، c'est très joli. خصنا شي سوبر ماريو اللي يشري الشامبينيون اليوم، ضروري شي. انا تيعجبوني بزاف. تعرفوا هاد ال lampe هادي مصوبه في الستينات، وقت flower power، وهاد الطلياني اللي كيتصوب كان Très joli. كان شوية كيستعمل هذوك ما يتسمى ب les champignons magiques. الهلوسه. Voilà. وجاتو الفكرة ان بديك الوقت ديال flower power ديال الهيبيين كانوا كيرجعوا بزاف للطبيعه. انا غنعطي 1000 درهم. بديتي دغيا les enchères، غادي خصها تمدح، هادي خصها c'est vintage. عطات واحد الثمن وهي راه مشقوقه من الفوق ومن التحت، خصك تعرفها. عندها واحد القيمة تاريخية ماشي. واخا. عندها قيمة تاريخيه. تاريخية. نقدر نعرف شحال عطاتك الخبيرة؟ بديتي نكملوا. نكملوا. ماشي مشكل. يلا. انا نعطي 1500 درهم. اي هاي. 2000 غادي درهم. نعطي فيها 2500 درهم. 3000. هاد الشامبيون راه magique، هاد الشامبيون داكشي اللي لا، قلتي راه هو اللي واقع دابا في هاد اللون ديالها مزيون، وغادي تجيني في البيرو ديالي، انا شايفاها في البيرو ديالي. الا غتستعمليها حاجة اخرى. واش نقول؟ شوف، ما تقول تنزيد واحد 500 درهم، عاد فكر مزيان، تقدر 4000 درهم. ياك لا دابا هادشي ديالي وتديوه ليا انا، واش؟ انا ضيف عندكم و هو حنا كلنا ضياف هنايا، حتى واحد ما لا، حنا ضياف عند السي سالم بصراحه. ضياف عند السي سالم. La galanterie النساء d'abord، فهمتي؟ السيدة دفاع. 4000 درهم، اجي. وبغاتها ماشي تبيعها. اجي دير معايا اخر ثمن، الله يخليك. وحده اللي باغا تبيعها. 4000 درهم انا. ها طنجه طلعت، جي عند لاله. زيد زيد شوية زيد. دابا جبت واحدة بقى مازال. 4500، 5000. باش تبقى عندك ان شاء الله. و500 ديك عجبتني الفكرة، 5500 درهم. اي، يعطيك واحد الثمن بغيت. 5700. هاي خداتي السبعة. باش ناخذوا السبعة. شحال؟ 5700. زيدي ذاك 300 وخذيها. 6000. بالثقة في النفس زعما 6000. نفسه. وانا راجلي بركاني وكيعجبو la couleur orange. ما عندي ما نقولوا. بزاف. هاد تفضل عزيزه، عطاتك واحد الثمن. صحة وراحه. اخر ثمن. آخر شكرا. ثمن. شكرا. الله يربح. عصام.